انفيتي. مرحبا بك في لا سيري 20 sur 20 في الكونطا مع وداد. سي بارتي. عندك مشكل في لا ريغولاريزاسيون دي ستوك وما عارفش شنو الكونطابل خصو يدير في لا فان دو ليكزارسيس وكيفاش نحطوا لي ستوك في لو غرون ليفر في لا بالونس في لو بيلون. هادو هما الاسئله اللي غنجاوبوا عليهم في هاد لا فيديو. قبل ما ندخلوا للموضوع ما فيها باس اون رابيل سي كوا اون بروفيزيون بور ديبريسياسيون. كما تتعرفوا على فان دو ليكزارسيس فاش لونتربريز تتشك ان شي ممتلك عندها اما ان بيان ولا ان كريونس لا فالور ديالو غادي تهبط، هنا القانون تعطيها الحق انها تكون اون بروفيزيون. سا في دير تقبض اون سوم دارجون من لي برودوي ديالها يساوي ديك لا بيس بروبابل وتحطها دو كوتي. شنو هو لو برانسيب دو برودونس؟ قلنا لو برانسيب دو برودونس ان فوق ما تتشك في اون شارج خصك تكونطابيليزيها، سيتادير انت فكرتي ان داك لو بيان ديالك لا فالور غتهبط دونك خديتي واحد لو مونطون كوم شارج وحطيتيه دو كوتي، هي سي اون شارج انترن. كذلك فوق ما يكون ان برودوي بروبابل سيتادير تتشك ان غيدخلوا لك شي فلوس ما يمكنلكش تكونطابيليزيهم حتى يدخلوا ايفيكتيفمون لجيبك. هذا هو لو برانسيب دو برودونس. دابا نرجعوا لي ستوك ديالنا. اول حاجه خصكم ولا بد ترجعوا لا فيديو اللي درت قبل نتاع لا ريغولاريزاسيون دي ستوك ولكن بدون بروفيزيون. اليوم غادي ناكدوا على لي ستوك مع لي بروفيزيون. خصنا نعرفوا ان في لو 31/12 دو شاك اكزرسيس لونتربريز تدير سكون ابل ان انفونتير اكسترا كونطابل، تدير واحد الاحصاء اي حاجه تتمتلكها في وسط لونتربريز. من داك الاحصاء من داك لانفونتير اكسترا كونطابل تستخرج لو ستوك ديالها فينال. علاش نسميوه فينال؟ لانه سي ان ستوك ايفالوي او 31/12. هذه الاولى. دابا هاد لو ستوك فينال بعد المرات لونتربريز تتنبأ ان هاد لا فالور دو ستوك elle va subir une dépréciation. علاش؟ اما مثلا لو بري ديال هاد لو ستوك في لو مارشي غادي يهبط، اما مثلا لي كونديسيون ديال التخزين تيجعلوه انه غادي يفقد واحد لا فالور ديالو. دونك تنحاولوا نتنبؤوا بشحال لو مونطون باش غيهبط هاد الستوك. غالبا في الامتحان الا تلاحظوا تيعطيوكم هاد لا بيس دو فالور على شكل نسبه مئويه، ونسبه مئويه تطبق على لا فالور جلوبال دو ستوك ولا تطبق على واحد لا بارتي دو ستوك سكون ابل ان لو مجموعه. مثلا عندي ان ستوك فينال دو 50000 درهم. شنو قالوا لي في الامتحان؟ مثلا قالوا لي il est prévu de constituer une provision de 5% sur un lot de 20 000. دونك انا كي غندير نحسب لا بروفيزيون au 31/12/2019 مثلا غادي نقبض ديك 20000 ونضربها في 5% وغادي لو مونطون دو لا ديبريسياسيون اللي هو يساوي لو مونطون دو لا بروفيزيون. دونك في لو 31/12 عندي جوج المعطيات، عندي ستوك فينال وعندي لا بروفيزيون اللي خصني ندير. ماشي دائما خصك ديرها، المهم مره تكون مره ما تكونش. دابا غادي نرجع شويه لو 1 شنو قلنا في لا فيديو الاخرى؟ قلنا ان لو 1 تنبداو ان ستوك، هذاك ستوك سميتو لو ستوك انيسيال. حنا اتفقنا ان على حسب الاطار المرجعي ديالكم هذاك لو ستوك انيسيال راه ديجا لو كونطابل محاه، سيتادير il a déjà annulé comptablement. ولكن ما ننساش ان هاد لو ستوك ديال لو 1/1/2019 راه هو ستوك ديال لو 31/12/2018 ودونك راني ديجا كونت عليه اون بروفيزيون على فين 2018 وهذيك لا بروفيزيون راها باقا قائمه. سا في دير كو انا دابا شنو هما المعطيات اللي عندي ستوك فينال وعندي لا بروفيزيون اللي خصني ندير على ستوك فينال وعندي لا بروفيزيون اللي دارت داك العام. دونك عندي ثلاثه المعطيات. كيفاش غادي ندير لا كونطابيليزاسيون؟ دابا لا كونطابيليزاسيون ولا سكون ابل لا ريغولاريزاسيون دو ستوك على حسب الاطار المرجعي ديالكم قلنا عندنا ثلاثه المعطيات. اولا غادي نبدا بالاول سور لو بلان كرونولوجيك، غادي نبدا بديك لا بروفيزيون اللي دار لو كونطابل داك العام اللي باقا جراها معايا. شنو خصني ندير لها؟ خصني كيما محيت لو ستوك انيسيال حتى هي خصني انوليها. دونك بروميير
écriture, je dois annuler la provision اللي دارت العام اللي فات, c'est-à-dire la provision N-1. متفقين comment on annule une provision? On débite le compte provision pour dépréciation ديال le type de stock et je crédite reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. لأن stock كاين في l'actif circulant. بقينا montant بديك la provision N-1 اللي ستكون عندك في المعطيات. واللي مرة تلقاها مرة ما تلقاش، ماشي منين ما تلقاش تدخل تقول لا خصني نلقاها، لا حسب المعطيات. ثانيا شنو خصني ندير؟ وهذا الشيء شفناه في لا فيديو الاولى، خصني داك لو ستوك فينال اللي استخرجت من لانفونتير اكسترا كونطابل خصني انولي، خصني باردون كونستاتي. alors qu'est-ce que je dois faire? je dois débiter le compte stock. عندك تكتب ستوك راه حسب شنو عاطيك، واش مارشانديز، واش برودوي فيني، واش ماتيير بروميير، على حسب لو ستوك اللي عندك. دونك tu débites le stock et tu crédites la variation ديال داك لو ستوك. ولا variation كما قلنا اما لا كلاس 6 الا كان ان ستوك اشتي، لا كلاس 7 الا كان ان ستوك برودوي. دائما نرجعك لا فيديو سور لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. بقينا فالور بلو ستوك فينال. شنو بقات لي؟ بقات لي ديك لا بروفيزيون اللي حسبت قبيلات، خصني حتى هي نكونطابيليزيها. Comment je comptabilise une provision, une dotation? Je débite le compte dotation d'exploitation en provision pour dépréciation de l'actif circulant et je crédite provision pour dépréciation dès le type de stock, إما marchandise ou la matière première. وهنا تنثير الانتباه ديالكم بزاف ديال الكلام اللي تيجبدوا الحديث ديال l'annulation du stock initial. الله يخليكم لو ستوك انيسيال a été annulé le 1-1. في حاله وحده فين يمكن لك ديروا فاش يقول لك لو كونطابل n'a pas passé l'écriture d'annulation. هنا peut-être ممكن ديرها ولكن تنادى دائما لا دات لو 1-1. Voilà pour la comptabilisation. 3 écritures, 3 données, 3 المعطيات باش تعقل عليهم 3 les écritures. Annulation, constatation du stock final, constatation de la provision. On passe au grand livre. Alors دائما من بعد le journal عندنا le grand livre. أنا le grand livre هنا غادي نركز على un seul compte اللي هو le compte provision. Le compte stock ou le compte variation de stock راه ديجا درناها في la vidéo الأولانية. Le compte provision. اولا عارفين ان كل ستوك عنده لو كونت بروفيزيون ديالو. الا ستوك ساكن في 3 حتى البروفيزيون ساكنه في 3، هادشي تعرفوا. alors دابا je vais présenter le compte provision d'un stock اما دو مارشانديز ولا ماتيير بروميير اللي كان. المهم تبدا ب 39. شنو تندير؟ سو سون دي كونت بعدا كريديتور. ça veut dire que le stock initial باش بدينا اول مره راه كاين في الكريدي. باش بديت شنو كنفكرش هاد لو كونت في لو 31/12 كانت لا بروفيزيون N-1. اي وي جو في écrire la provision N-1. تحت منها فوقاش استعملت هاد لو كونت بروفيزيون؟ استعملته فاش درت لانولاسيون. ياك عاقلين عاد ما درت الجورنال فين درتو في الديبي ولا في الكريدي؟ درتو في الديبي. دونك جو دوا لو ديبيتي بإنا مونطون لو مونطون اللي درت في الجورنال سيتادير بلا ريبريز. وفوقاش استعملتو عاوتاني فاش درت لا دوطاسيون؟ فوقاش في الكريدي. دونك في الكريدي غادي ندير دوطاسيون وغادي يكون عندي بيان سور لو سولد كريديتور او ديبي اللي يساوي لا بروفيزيون ديال ان. الا حسبتو بروفيزيون ان الا تبعتو معايا لي فيديو سور لي بروفيزيون دائما عندنا هذه المعادله بروفيزيون ان تساوي بروفيزيون N-1 plus dotation moins reprise. On a terminé le grand livre, c'est-à-dire le compte provision. كيفاش داير هاد لو كونت بروفيزيون في لا بالانس؟ alors كما تنقولوا دائما لا بالانس فيها لو solde avant inventaire, le mouvement de l'inventaire et le solde après inventaire. Le compte provision شنو هو لو solde ديالو avant inventaire au crédit PN-1. لو موفمون سيتادير فين استعملتو؟ الدوطاسيون غتكون في الكريدي والريبريز غتكون في الديبي. و على فان دو ليكزارسيس غيكون ان سولد كريديتور اللي يساوي PN بلس دوطاسيون موان ريبريز. توجور لا ميم شوز. ثالثا غادي نوصل لو بيلون. alors لو بيلون فيه 3 كولون، فيه لو بروت بروفيزيون اي لو نيت. لو كونت لو بوست اللي غادي نحط هو لو بوست نتاع داك لو ستوك ديالي، c'est-à-dire le poste إما produit fini إما marchandise etc. شنو تدير في لو بروت؟ شنو تدير؟ تتحط لو ستوك فينال. هذه هي لا ريغل. شنو تدير في لو كونت بروفيزيون؟ في لا كولون بروفيزيون تتحط
PN تتحط لا بروفيزيون N اللي هي بروفيزيون N-1 بلس دوطاسيون موان ريبريز. علاش نعطيك لا فورمول؟ لان بعض المرات تيعطيك بياج، تيعطيك تستخرج شي مجهول من هاد لا فورمول. دونك PN غتقولي وصافي راه PN عاد دابا حسبتها، ولكن بعض المرات راه تطيح لك شابكه خصك تقلب عليها، دونك خصك تعرف لا فورمول. le net دائما c'est le brut moins la provision. Voilà pour le stock. Alors pour le stock, le tableau des provisions, حتى غنديرو un cas global وغنخصص une vidéo على le tableau des provisions. Voilà. Alors maintenant on passe aux applications à partir des examens. اللي خصكم تفهموا ان في l'examen عندك جوج ديال الحوايج خصك تركز معاهم. اولا انه هو فاش يعطيك المعطيات تيعطيهم لك باشكال مختلفه. صافي دير كو مره خصك تجبد المعطيات من لو غران ليفر، مره تجبد المعطيات من لو بيلون، من لا بالونس. داكشي باش تنقول لكم خصكم دائما تفهموا لي موديل، تكونوا حافظين لي موديل ديال لي كونط وديال لي بريزونطاسيون. ثانيا في لي ستوك الله يخليك بقى دائما فاش يتحط لك اي اكزرسيس نتاع ستوك خاصك ولا بد تستخرج دوك ثلاثه المعطيات اللي تكلمت عليهم قبيلات. سيتادير شنو هو لو ستوك فينال، شنو هي لا بروفيزيون N-1 وشنو هي لا بروفيزيون N، لان هاد ثلاثه المعطيات هما اللي تيترجموا بثلاثه لي زيكريتور كونطابل. بعض المرات يكونوا كلهم، بعض المرات ما يكونوش، ما تنقولوش خص ولا بد يكونوا بثلاثه. دونك غادي نمشيو نشوفو ليكزامان 2019 ديال داك العام لا سيسيون نورمال. غادي نلاحظوا انهم عطاوهم زعما ما فيها حتى شي اشكاليه. المعطيات على شكل دي فراز. قال لك au 31/12/2017 le comptable a déjà constitué une provision de 125 000. كي غادي نترجمها انا provision N-1 تساوي 125 000. ها المعطى الاول. ثانيا de l'EADA on a déterminé le stock final اللي هو 950 000. stock final 950 000. وقال لك sur ce stock il y a lieu de constituer une provision de 15%. كي غنحسبها غنقد 950 ألف ونضربها في 15%، غتعطيني 142 500. هاد 142 500 هي لا بروفيزيون N. ها هما عندي ثلاثه المعطيات. غادي ندوزو لا كونطابيليزاسيون بروبرومون دي. Donc, premièrement, on va annuler la provision N-1 اللي داير le comptable من العام اللي فات en débitant provision pour dépréciation ديال produit fini et en créditant le compte repris sur provision pour dépréciation de l'actif circulant, le montant de la provision N-1. ثانيا, on va constater le stock final qui est de 950 000. Je débite produit fini et je crédite variation de stock de produit fini ب 950 000. Et je constate la provision ديال 2018 اللي هي اللي لقينا قبيلات. Et donc je vais débiter dotation d'exploitation provision pour dépréciation de l'actif circulant avec le compte provision pour dépréciation de produits finis. Voilà pour la comptabilisation. دابا غادي نمشيو للامتحان ديال 2018 سيسيون نورمال، وهنا غادي نلقاو داكشي اللي دائما تنقول لكم، راه المعطيات كل مره كيتعطيوهم لكم. تصوروا معايا في هذا الامتحان عاطينكم ان كونت شيماتيك ديال لا فارياسيون دو كونت ستوك. صافي ديال الا ما كنتيش انت تعرف تقرا شنو هما المكونات نتاع هذا لو كونت راه ما تعرف تجاوب حتى حاجه. دونك عندي ان كونت دائما تنقول لكم خصنا دائما نبداو نترجموا المعطيات. اولا عندي لو مونطون كي او كريدي هو ستوك فينال، لو مونطون او ديبي هو ستوك انيسيال، داك لو سولد 136 000 هو لو سولد دو كونت فارياسيون ابري انفونتير، وهو اللي تيعطيني نظره على شنو كاين، واش ستوكاج ولا دي ستوكاج. من بعد عاوتاني قال لك راه لونتربريز داك العام كونات اون بروفيزيون، وهذا العام راه il faut constituer une provision de 20% sur le stock final. شنو هي لا بروميير كيسيون؟ قال لك donner la signification du solde du compte variation. بما انه ان solde créditeur، وهنا رجعوا لا فيديو sur la régularisation des stocks، بما انه ان solde créditeur automatiquement c'est un stockage. قلناها solde créditeur stockage solde débiteur déstockage. ثانيا دابا السؤال قال لك باسي ليكريتور وحده ماشي لي باش نكونوا انتيليجون في القرايه ديال لي زانفورماسيون ديال الاسئله ديالنا. Passer l'écriture de régularisation du stock qui a été passé par le comptable au 31/12 reconstitué. لأن احنا دابا بما أنه عندنا un compte schématique ça veut dire que le journal a été déjà fait. شنو هي l'écriture اللي تنديرو الوحيدة؟ هي je constate le stock final.
Donc, je débite le compte marchandises, je crédite variation de stock de marchandises, le montant du stock final. من بعد السؤال الثالث قال لك passer les écritures de régularisation relatives aux provisions. شنو دار لو كونطابل من ناحية ديال لي بروفيزيون؟ شنو تنديرو؟ On annule la provision N-1 et on constate la provision N. C'est-à-dire, je débite le compte provision pour dépréciation ديال marchandises et je crédite le compte reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Le montant de la provision ديال داك العام اللي هو 80,000. Qu'est-ce que je fais pour la provision ديال 2017? Je débite le compte dotation d'exploitation provision pour dépréciation de l'actif circulant et je crédite provision pour dépréciation de marchandises. بأين montant? Le montant اللي حسبت. قبضت le stock final وضربته ب 20% وعطاتني peut-être واحد 152 000 142 000 125 000. Donc هذا هو le montant ديال la provision N. Et voilà, j'ai répondu aux questions. Et je retiens une chose, أنني خصني نحفظ المكونات تاع لي طابلو، لو غران ليفر، لا بالانس، لو بيلان، لأن كل مرة كتعطيك المعطيات. Voilà pour cette vidéo, c'est terminé. نتمنى أنك ترجع للا فيديو الأخرى اللي دايرة على لو ستوك. Si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi parce qu'on va un petit peu faire vite باش نبوكليو le programme. Et voilà, n'oubliez pas de me suivre sur Instagram, Widat Lgharras. راه تندير des capsules de soutien méthodologique et psychologique. Bon courage et à très vite pour une prochaine vidéo.